أقوى ما عند سامسونج ضد أقوى ما عند أبل. أخيرا المقارنة اللي الكثير انتظرها، سامسونج جالكسي S21 ألترا ضد الآيفون 12 برو ماكس. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، والمقارنة اللي الكل ينتظرها. نتكلم على S21 ألترا ضد الآيفون 12 برو ماكس. أقوى ما عند أبل ضد أقوى ما عند سامسونج، ونعرف أنه بين هالأجهزة حوالي 4-5 أشهر. وأيضا لو تكلمنا بشكل واقعي، كل واحد من الشركات عطى أحسن ما عنده بفئة الماكس أو الألترا. الفئة دي اللي ما صار لها 2-3 دوبها جديدة. أول ألترا كان الاس 20، الحين جينا للاس 21 ألترا اللي صلح أكثر المشاكل. أذكركم بنتيجة المقارنة الماضية، هذه موجودة أمامكم على الشاشة. كفة الاس 21 رجحت مع الوضع بعين الاعتبار أنه كان في أشياء كثيرة فاز فيها نفس الآيفون. الحين هل بعد ما صلحت سامسونج المشاكل والأغلاط اللي كانت موجودة في الكاميرا صارت الأمور أفضل أو لا؟ خلونا نبدأ، وقبل ما أقول أمرين، أول شيء المقارنة قائمة على دائما الأرقام، وامشوا معاي فيها وضبطوا معاي النقاط بحيث انه يمكن انتم توصلوا لنتيجة مختلفة عن اللي انا طلعت معي. الامر الثاني، لايك، سبسكرايب، لايك، شير، الاشياء دي كلها امور رايقة تسووها، هذه تعطينا انطباع جميل. بسم الله نبدأ بالتصميم. الجالكسي S21 ألترا يجي بتصميم مجدد الى حد ما، الواجهة نفسها لكن الحواف من الستينلس ستيل تمتد على اطراف الجهاز وتاخذ معها مستطيل الكاميرا وتعطيه شكل مميز جدا بين بقية الهواتف. الجهاز يجي بلونين، الأسود والفضي، ومثل ما شفتوا اللون الأسود بالذات مميز جدا على S21 ألترا. الآيفون 12 برو ماكس يملك نفس هوية الآيفون من آخر 3 سنوات، لكن السنة ذي تعدلت فيه الحواف الحادة اللي افتقدناها، وبالفعل معطية الجهاز تصميم أنيق جدا. الواجهة نفسها والحواف لا زالت من الستينلس ستيل لكن بشكل حاد، والخلفية زجاجية مطفية. الكفة ترجع عند مين؟ بصراحة يعني كلهم أبدعوا وكلهم ضبطين أمورهم صح. هنا نعرف أنه كل واحد بياخذ نقطة، ولكن أنتوا شوفوا التصميم الأفضل لكم لأنه التصميم ذوق شخصي. الشاشة سامسونج ضبطت فيها أشياء كثيرة وتوارثت هذه الأشياء من النوت 20 ألترا، ونعرف أهم هالأشياء السطوع اللي يصل إلى 1500 نتس في هالجوال. فكيف الشاشتين بيكونوا ضد بعض؟ أبدأ بالجالكسي ويجي بشاشة الدايناميك أوميليد 2X بمقاس 6.8 إنش، تشكل 89% من الواجهة وبدقة 3200 في 1440 وبكثافة 515 بكسل لكل إنش، ومغطاة بطبقة الكورنينج غوريلا جلاس فيكتوس اللي هو الإصدار السابع. أيضا تدعم تردد 120 هرتز متكيف وتردد لمس 240 هرتز، وأيضا تدعم ال HDR 10 بلس والسطوع إلى 1500 نتس. الايفون يجي بشاشة سوبر ريتنا XDR من نوع الأولد ومقاس 6.7 إنش، أصغر شوي من الألترا وتشكل 87% من الواجهة وبدقة 2778 في 1284 وبكثافة 458 بكسل لكل إنش، ومغطاة بطبقة سيراميك للحماية من الخدوش. تدعم تردد لمس 120 هرتز HDR 10 ودولبي فيجن والسطوع إلى 1200 نتس. واضحة جدا لأنه سامسونج أضافت كثافة أعلى، دقة أفضل، وأيضا نتكلم على سطوع يصل ل 1500 نتس نقطة لسامسونج. المعالج، وهنا الكلام الكثير وشوفوا الصدمة. الجالكسي S21 ألترا يجي في منطقتنا بمعالج الإكسينوس 2100 بمعمارية 5 نانومتر 8 الأنوية، ومعالج رسومي هو المالي G87 MP14. الآيفون يجي بمعالج الأبل A14 بايونيك بمعمارية 5 نانومتر سداسي. من اختبار الجيك بنش حصل الجالكسي على 1063 نقطة في النواة الواحدة و3176 نقطة في الأنوية المتعددة. أما الآيفون 1594 نقطة في النواة الواحدة و4195 نقطة في الأنوية المتعددة. ثاني واضحة أقولها، واضحة مرة صح؟ المعالج حق آيفون أقوى، وهذا المعالج نقدر نقول إنه ترهيم السوفتوير والهاردوير من نفس الشركة. لحظة ما تضبط، ما هنا الهاردوير والسوفتوير من نفس الشركة، إذن المعالج أثبت كفاءة بشكل جدا عالي مع النظام التشغيل اللي هو iOS هنا. أما لو تكلمنا على الأندرويد فالنظام مو من نفس الشركة صح؟ وبرضه لازم نتكلم إنه كل الجهازين قويين يا جماعة. النقاط هذه كلها ما تيجي إلا الأجهزة اللي مرة قوية. ويظل فيني فضول ودي أعرف المعالج حق الكوالكوم 3800 طيب حيقدر يجيب نقاط أكثر ضد الآيفون أو لا؟ المهم عرفنا عنه نقطة اللي نفس الآيفون 12 برو ماكس مع كل التقدير للقدرة العالية اللي موجودة في ال 21 ألترا.
لو رحت للنظام فالالترا يجي بنظام الاندرويد 11 مع واجهة الون يو اي 3.1 من سامسونج. واجهة سامسونج تتميز بالوضوح والسهولة وكل مالها قاعدة تصير افضل واحسن، واحدة من ابرز واجهات الاندرويد في السوق اليوم. وهذه السنة قدمت شيء اضافي للالترا وهو دعم القلم اللي بندخل في تفاصيله بشكل اكبر في هذا الفيديو لما اوصل لنقطة نقدر نقول النقاط الاضافية. ايضا سامسونج تحسنت كثير من ناحية التحديثات اللي كانت تاخذ وقت طويل جدا والحين صارت تجي بوتيرة اسرع. الايفون يجي بنظام الاي او اس 14 وهذا التحديث بالذات اضاف مزايا كثيره كانت متاخره في النظام عن الاندرويد، مثل الويدجتس وصفحه التطبيقات الموحده اللي تروح لها من خلال الشاشه الرئيسيه وكثير من الاختصارات. اما من ناحيه التحديثات فمعروفه عن ابل تنزل تحديثات جديده لاجهزتها وبنفس اللحظه ينزل التحديث لاجهزتها من 5 سنوات مضت، وهذا الشيء اللي تميزت فيه. بالنسبه لي نقطه لكل واحد فيهم، كل واحد من هالانظمه مره ناضج ممتاز جدا، ونعرف انه يعطي الامكانيات الكامله باذن واحد احد، ولازم تقيموا احتياجاتكم عشان تشوفوا النقطه حقتكم انتم مين تروح بالضبط. ومن ناحيتي نقطه لكل واحد فيهم. شوف لما تيجي تدفع بالبصمه تعرف افضل ما تيجي تدفع وتروح تجيب وجهك وتفك الماسك كل شوي، صح؟ خلوا هالموضوع في بالكم وخلينا نروح للامان وطرق الامان على الجوالين. الدخول الآمن. الجالكسي يقدم تنوع كبير في طرق الدخول. عندنا التعرف على الوجه اللي ما أنصح فيه لأنه ما يشمل حساسات، فاحتمالية التزوير والاختراق ممكنة. أيضا عندنا البصمة المدمجة في الشاشة واللي صارت دقيقة وسريعة جدا. أيضا النمط والرقم السري والقفل الذكي اللي ما يقفل الجهاز إلا لما تكون بعيد عنه وله إعدادات خاصة. وأكيد عندنا المجلد الآمن اللي نقدر نحتفظ فيه بملفات وتطبيقات بحماية عالية بعيدة عن أي أحد. الايفون يقدم طريقتين دخول، اولها الفيس اي دي واللي فعليا تعتبر اكثر طرق الامان حماية بسبب حساساتها المتطورة، لكن لو عندكم اخ توأم ممكن تروحون فيها، ودائما اقول اوكي جيبوا لنا اخ توأم، ما في كثير يحطوا اخ توأم ويحاولوا يقارنوا فيه. نقطة في الامان ما اظن الا سامسونج اللي قدروا يضبطوها بشكل قوي. لو الجوال اخذ منكم هو مسكر كذا في لسه قفل حماية تمام، وتم وضع الجوال على نمط الطيران، الايفون بيروح نمط الطيران على طول. لو نروح لسامسونج لو اخترتوا نمط الطيران بيقول اثبت لي ملكية الجهاز بالبصمة عشان افعل نمط الطيران. موضوع جاب بالي لانه فعليا لو واحد اخذ جهازه منه انسرق ولا اي شيء، نمط الطيران بيخلي الجهاز اوفلاين. اما لو اعرف ان الجوال ما اقدر احطه على نمط الطيران ولا اقدر ابطل منه الانترنت، كذا حيكون مرتبط معاه حتى لو انسرق، وبالتالي اجيبه ان شاء الله. يستاهل الموضوع نقطة صح؟ ويستاهل لي لايك بعد. الكفة وبكل جدارة تروح لسامسونج، ونقطة لسامسونج من ناحية تعدد طرق الأمان، وأيضا موضوع الطيران اللي إن شاء الله يعدلوه مع الإعدادات. المفروض يصير تلقائي حتى بدون إعدادات، مفروض تلقائي نمط الطيران ما يخلي الجوال يروح طيران إلا بتوثيق ملكية، صح؟ أكمل. روح الكاميرا. الالترا يجي بمجموعة الكاميرات التالية: عدسة عريضة 108 ميجا بكسل مطورة عن نسخة العام الماضي، عدسة مقربة 10 ميجا بكسل تعطي تقريب 3 مرات حقيقي، عدسة منظار مقرب 10 ميجا بكسل تعطي تقريب حقيقي إلى 10 مرات، وعدسة واسعة جدا 12 ميجا بكسل، وعدسة أمامية 40 ميجا بكسل. الايفون 12 برو ماكس يجي بالعدسات التالية: 3 عدسات خلفية عريضة جدا ومقربة وكلهم 12 ميجا بكسل، وعدسة أمامية 12 ميجا بكسل. من منظور أبل 12 ميجا بكسل كفيلة جدا أماميا وخلفيا على الجوال لإعطاء أفضل تجربة. فخلونا نروح للتجربة والصور الثابتة والصور العريضة، كلهم ممتازين جدا وفي تفاوت يصير من صورة لصورة، مرة السطوع يضرب في واحدة منهم، الصورة اللي بعدها الثانية يعطي ثبات أفضل وكذا. أعتقد في هذه النقطتين ما حتفرق كثير نختار أيهم صورهم أفضل، اللي عليكم تركزوا عليه طرق التلوين. فسامسونج تحب الألوان مشبعة بس بالآيفون يحب الألوان طبيعية. في التقريب الآيفون يقرب لكم تقريب حقيقي 5 مرات وبعدها رقمي إلى 12 مرة، بينما الجالكسي يقرب حقيقي 10 مرات وبعدها رقمي إلى 100 مرة، واللي تحسنت عن العام الماضي بشكل كبير. في الصور الليلية في الكاميرا الأساسية متقاربين جدا، واحدة يتفوق هنا والآخرة تتفوق هناك، لكن في العدسة العريضة جدا الجالكسي يتفوق وبجدارة. في السيلفي في تفاوت، أوقات الألترا تفوق في الHDR وأوقات الآيفون يتفوق في الحدة وتحديد الأطراف خصوصا في البورتريه. في السيلفي العريضة جدا الآيفون بياخذ زاوية أعرض من الجالكسي، لكن ما حيسمح لك تصور بورتريه في هذا الوضع عكس الألترا. في السيلفي الليلي اثنينهم يساعدونكم انكم تشوفوا في الظلام، لكن الصور لا زالت ما توصل للطموح. في الفيديو تصوير ال4K كلهم أدائهم ممتاز كتفاصيل ودقة مع أفضلية بسيطة للآيفون.
الايفون بيعطي ثبات افضل بشكل عام في العدسة الاساسية، لكن الالترا بيعطي ثبات افضل في العدسة العريضة جدا. الالترا ايضا يدعم ال 8K، لكن نرجع ونقول التقنية يبي لها وقت حتى تحصل دعم كافي، ونوع محتوى من الناس يحتاجوا فيه هالتقنية، وبرضه انه تحتاج حل الاهتزاز. في الفيديو المظلم متقاربين جدا، مرات هذا يتفوق ومرات الثاني يتفوق. في التصوير البطيء في الايفون تقدروا تصوروا تصوير بطيء من اي عدسة، لكن الالترا بياخذ فقط في العدسة الاساسية. الالترا بيعطيكم 960 اطار بدقة ال 720 مقابل 240 اطار، لكن بدقة ال 1080 على الايفون والخيار لكم. في الفيديو الامامي كلهم ممتازين، لكن في افضلية بسيطة للايفون بحكم دعم الدولبي فيجن اللي يعطي الوان افضل، ولا بشكل عام كلهم ممتازين. كل الجهازين يدعمون صيغ الرو واللي تعطي الصورة الحقيقية بدقة عالية وإمكانية التعديل عليها بشكل أفضل. أيضا كلهم يقدمون خيارات تصوير ورؤية من جميع الكاميرات، وهذا في طور المخرج في الجالكسي ومن خلال تطبيق فيلمك في الآيفون. والتطبيق مو من آبل ولكن يعطي هالإمكانية. من ناحية التطبيقات في مؤتمر سامسونج اللي تم الإعلان فيه عن نفس الألترا، سامسونج قالوا أنهم تعاونوا مع سناب شات وأيضا مع انستغرام لتحسين تجارب الكاميرات مع نفس الجوال، فالمفروض هالتطبيقين يكون امورهم جدا ممتازه. ناخذ فيديوين بسناب شات. من ناحيه انستغرام وانستغرام ستوري، هذه التجربه عن طريق الكاميرا الاماميه اللي موجوده في الايفون 12 برو ماكس، فانتم ايش رايكم بالجوده؟ امر كويس ولا لا؟ وهذه على كاميرا السامسونج S21 الترا، فبرضو على كلامهم هم مضبطين مره الكاميرا على الجوال، فملاحظين الفرق ولا كلهم ممتازين ولا هذا افضل؟ هذا التصوير على تطبيق سناب شات نفسه من الكاميرا الأمامية على السامسونج جالكسي S21 الترا، فملاحظين الجودة هنا كيف؟ خلينا الحين اشغل لكم اياه الثاني. وهنا هذا التصوير على نفس الايفون 12 برو ماكس، وبرضه من الكاميرا الأمامية حاولت اجيب نفس الزاوية ولكن نفس الإضاءة بالكامل. ايش رايكم؟ فبعد هالتجربة كلهم يقدموا أداء جدا ممتاز ويعطوا تجربة كويسة جدا، يعني مستحيل تشتروا واحد من هالجوالات وما تطلع معاكم الصور ممتازة. فعن نفسي أشوف بالفعل نقطة لكل واحد فيهم، مع التميز الموجود بشكل كامل للخصائص الكثيرة اللي تمكنكم منها نفس البرو فيديو، نفس الفيديو الاحترافي اللي موجود هنا، بالذات مسألة الميكروفون اللي يؤخذ من نفس سماعات البادز البرو أو اللايف، وبكذا أعرف إنه هالكاميرا بتساعدني في إجازاتي وأقدر أصور فيها محتوى بشكل كامل. فنقطة لكل واحد فيهم، ولكن الكف على وشك. تعرفوا الميزان كذا عند المحل تلاقوا الوضع ميزان زمان كذا، الكف هذا هو الحين على وشك، وتير ارمي ريشة ومرض بطات. أكمل أروح للبطارية. البطارية في الألترا ما تغيرت من الجيل اللي راح وما زالت 5000 ملي أمبير، وهي طبعا رقم كبير جدا، ولكن السنة نتوقع أداء أقوى بسبب تطوير المعالج وانتقاله من معمارية 7 نانومتر إلى 5 نانومتر، لكن سرعة الشحن نزلت من 45 واط إلى 25 واط، بس في شحن لاسلكي وشحن لاسلكي عكسي بنفس الجهاز وبنفس القدرات الماضية 15 و4.5. الايفون 12 برو ماكس يجيب بطارية 3687 ملي أمبير، تدعم الشحن السريع بقدرة 20 واط، ما يدعم الشحن العكسي اللاسلكي، ولكن يدعم الشحن اللاسلكي بقدرة 7.5، ونستنى الترقية لل10 واط. الكفة ترجح وبكل جدارة عند الجالكسي S21 الترا، المعالج فرق ومع التجربة أكثر بيفرق. وكمان لازم أوضح إنه المعالج حق الثلاث ثمانيات بإذن الله تحت الطلب بيوصل، وأسوي مقارنة ما بينه وما بين هذا الجوال اللي فيه لكسنس، وبالتالي اللايك اللي أنتم حطيتوه على هذا الفيديو جاء في مكانه صح، لأنه في مقارنة بطلة بتبين لنا قدرة البطارية بين المعالجين. أيضا أروح للاتصال والتخزين، وكل الأجهزة تدعم الجيل الخامس وبشكل ممتاز جدا. كل الجهازين يدعمون الشريحة المدمجة واتصال الواي فاي والفولتي، لكن الأمر يعتمد على مزود الخدمة عندكم وعلى التحديثات اللي تجي من سامسونج ومن مزود الخدمة. الالترا والماكس يجوا بمساحات تخزينية 128 256 512 جيجا بايت، وكلهم ما يدعموا كرت ذاكرة خارجي. للأسف صرت أقول كلهم. الواي فاي 6 مدعوم في الاثنين، ولكن الواي فاي 6 اي مدعوم في نفس الالترا، والواي فاي 6 اي بيعطي المفروض إمكانية أفضل وتطور من الواي فاي 6. لازم أوضح، إذا ما عندكم راوتر واي فاي 6 ما حتستفيدوا من هالأمر بالكامل، ولو تبغوا تستشعروا الأمر خلوا عندكم جوالين كلهم واي فاي 6، خلوا هذا هات سبوت واربطوه بالواي فاي، وشوفوا الشعار اللي بيطلع عندكم امامكم بيكون واي فاي وعليه رقم 6، وايضا شعار الاي، وهنا تعرفوا انه قدرات الثبات في هذا الواي فاي افضل ومدى التغطية احسن، او نقدر نقول اقدر على مسكة وضعه بشكل صحيح، مو مسألة رينج اكبر ابدا. أكمل؟ بسم الله. الالترا يدعم الدكس اللاسلكي واللي يعرض جهازك على الشاشة بأسلوب كأنه كمبيوتر لإتمام أعمالكم بطريقة أسهل. أيضا يدعم التوصيل مع أجهزة ويندوز لتصفح الملفات ومتابعة التنبيهات وإجراء المكالمات، واسم هالميزة لينك تو ويندوز.
الايفون يقدم اداء رهيب مع منظومته سواء ماك بوك او ايباد وبتوافق رهيب، لكن طبعا لازم تكون كل الاجهزه من ابل. اذا بتشبكوا مع جهاز ويندوز فتحتاجوا تطبيق الايتونز اللي يخلي لكم ايضا تتصفحوا المحتوى وتحدثوا السوفت وير، ولكن ما حيكون في الاقتران الكبير ما بين الايفون وما بين نفس نظام الويندوز. بصراحه كلهم ممتازين وكلهم كويسين، ولكن لما أشوف كمية الاتصال اللي قاعدة تيجي على نفس الألترا وأشوف قدرات نفس الجهاز هذا في الاتصال وإمكانيات الاتصال مو التخزين، لأن التخزين نفس الشيء، فأعرف أنه هنا كفة الألترا هي اللي بترجح. الألترا مع قدرات الاتصال بيكون أفضل، وبالتأكيد أنتوا حددوا النقاط اللي تعجبكم. المزايا الإضافية والجهازين يقدمون مقاومة ماء وغبار بمعيار ال IP68. الالترا يدعم القلم اللي ينباع منفصل بقيمة $40 تقريبا وتشتروه مع غطاء $70. القلم يعطي مزايا رايقة ويعطيكم إمكانية الكتابة بشكل ذكي على الشاشة، ويمديكم تستخدموه في الترجمة وأمور عدة مقاربة للأمور اللي أيضا تسووها مع النوت. لكن حطوا ببالكم مو كل شيء تقدروا تسووه في النوت حيمديكم تسووه بقلم الالترا، وحطيت تفاصيل أكثر عنه فيديو قادم على القناة عن القلم بشكل كامل. الايفون في المقابل يقدم ميزة الماج سيف، مغناطيس في ظهر الجهاز يساعد في تثبيت الأغطية أو المحافظة على الكاميرات، ويمديكم من خلاله تثبتوا محفظة أو كاميرا أو مجموعة اكسسوارات. وبعدين نشوف الاكسسوارات، بس في كم كبير منها طلبتها وجاية على القناة إن شاء الله عشان أسوي لكم مراجعة عنها. الكفة ترجع عند مين؟ واحد جاب الماك سيف، واحد جاب القلم، واحد جاب إمكانيات، ففعليا على الاستخدام نفسه أقدر أعرف أي الكفتين بترجح. عن نفسي أشوف كل واحد قاعد يعطي منظومة ممتازة بإمكانيات إضافية. ولو شفنا الاكسسوارات اللي موجودة حاليا لسامسونج رجعت صارت أفضل من أول مع السمارت تاج، فنعرف إنه إمكانيات حتكون أفضل مع أجهزة خارجية. نفس الأمر هنا، إمكانيات أفضل مع أجهزة خارجية، وبالتوافق مع ساعاتهم الذكية الأمور كويسة. فنقطة لكل واحد فيهم. أكثر من 10,000 ريال ماسكها في يدي. معليش، أسعار الجوالات قاعدة ترتفع بشكل جدا كبير، وهذه فضفضة شوي. قاعد أسوي المقارنة ومحترم الجهازين وأمورهم كويسة ومرة ممتازين، ولكن الأسعار يا جماعة كل الجهازين فوق 5,000 ريال. هذا شيء ما كنا قاعد نسويه في المقارنات قبل 4-5 سنوات. الحين كل الأجهزة القوية مرة بهالسعر. هذه طلعتها الحين، خلنا نقارن بالأسعار ما بين. الألترا يبدأ ب 5200 ريال لمساحة 128 جيجا. الايفون 12 برو ماكس يجي بسعر برضو يبدأ من 5200 ريال لل 128 جيجا، ولكن أغلى واحد ألترا 5900 وأغلى واحد ماكس 6700. كل واحد يجي معاه ضمان أول ما تشتروه. لما تاخذوا السامسونج حيجي معاكم ضمان لمدة 6 أشهر، وهنا بإمكانكم تضيفوا مع الضمان حزمة آبل كير. كل الجوالين غاليات، بعد سنة هتلاقوا هذا نوعا ما ماسك سعره بشكل أفضل من نفس الألترا، والألترا نزل سعره بشكل ملحوظ. فالفكرة إنه نعم في الأسعار غاليين جدا، كلهم متوفرت لهم الاكسسوارات، وشفنا السامسونج كيف جابوا باقة رهيبة من الاكسسوارات الجديدة، وكلهم يقدموا شيء مرة ممتاز. نقطة لكل واحد فيهم بالسعر؟ لا، ما حياخذ فيهم أحد نقطة، ولا واحد بياخذ نقطة في السعر. قافلوا معي، ما حد بياخذ نقطة في السعر. والنتيجة النهائية أعرفها في هذا الفيديو، إنه كفة الألترا رجع. الجوالين هذول دائما ينافسوا بعض، ومهما صار على الساحة حاليا هم أقوى اثنين موجودين في نفس قطاع الجوالات. لو كان الميت ما زال موجود بنظام الأندرويد والدعم كانت المعادلة اختلفت، كان الوضع بيكون أفضل في التحدي. ولكن سبحان الله، أتمنى الدائرة تضبط وترجع، وارجع أشوف المقارنة، يفوز ناس على الألترا وناس تفوز أكثر على الآيفون، والآيفون يفوز على غيره، ولكن إنه يصير في تنافس أكبر. نهاية الفيديو كل فيديو كانت هذه المقارنة والمراجعة ما بين الاثنين ولغتها الأرقام، فأكيد إن شاء الله أنها عجبتكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الآن بإمكانكم تروحوا تتابعوا الحلقات الجديدة من أول بأول، إنها دائما تجي في الأسبوع مرتين، فكل لايك، كل سبسكرايب، وكل تنبيه مفعل للقناة شيء رايق بالنسبة لنا. وبما أنكم وصلتوا لهذه الجزئية من الفيديو، لازم أقول لكم أنه يوتيوب يتبعوا سياسة مختلفة في التنبيهات صايرين، فصاير الوضع بالنسبة لنا مزعج. مو كل 3 مليون يجي له تنبيهات، فلازم يفعلوا نفس جرس التنبيهات عشان يشوفوا محتوانا، ولكم الحق تختاروا الشيء اللي تبوا تشوفوه واللي ما ودكم تشوفوه. هذا الأمر راجع لكم، بس مو هم اللي يمنعونا، صح؟ أشوفكم على خير.